الله يبارك يا سمير خو، الله ما شاء الله. الله يسلمك. سمير، راه 20 mille يا خو، والله غير. والله مزيان، عطيت لك يا. يا خو والله العجوزة مريضه مسكينه، ما كانش يا. شوف، 20 mille la caisse نحيها من الحساب، هاك. بارك الله فيك، والله راني زقو يا، الله يبارك يا. يبارك فيك. با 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 يا خو، راه unité. Unité. Unité يا. هاك خويا. صح، ان شاء الله يا ربي يعطيك شكاره لويز وفيزا الانجليز. راه 20 mille، 20 mille باش خرجت بالسيف. والله غالب يا اخي. معليش. تعرف. وانت ثاني طحت فوندا يا ترمي علينا، راك شحال. هذا لازم تلبس مع gilet pare-balles يتيري. يا حليل يا حليل. هادو هما اللي يديروا التاويل. اوه، واش خويا، ça va؟ انا شما ها، اوه انا 20 mille. ما عنديش، ما عنديش. انا 20 mille. كاش كاع. معليش، انا نشرب. سمير. اه صح اسمي. حبيبي، خلصت عليك ب les jouets ها. واش دير يا اخو؟ اسمع حبيبنا، راه 5000 هذاك مسيو ارا. او في الانجليز خويا. ما تقوليش راح. تصور فيسبوك مع بيج بانج. ما قاليش عباك. بيع الفلوس بيع ويزغد هذا. والله غير راجل، والله غير. راه ويزغد. اقسم بالله غير. اه داتي، واش راك خو؟ راه 20 mille يا اخوي حبابة. 20 mille، لا حبيتي ولي كيما ايت ارا، والله غير تريح لنا في الجزائر. راه شوف شي واحد يعطيك 20 mille راه. 20 mille يا شيخ.